So here is the first example. People have died in a boat accident because an absolute estimate of the mean weight of men was used. Using the weight of the simple random sample of men from data set, we obtain this sample statistic. N equal 40 and X bar تساوي 172. Research from several other sources suggests that the population of weight of men has a standard deviation given by sigma equal 26. So 26 هنا هي الستاندرد deviation. هل هو للبوبيوليشن ولا للسامبل؟ هاي يا بنات. للبوبيوليشن. برافو أمال. ليش قلنا إنه للبوبيوليشن؟ لأنه أول شيء تكلم لي عن السامبل، قال إنه أنا أخذت عينة حجمها 40 طلع لي الإكس بار حقها يساوي القيمة هذه، حط نقطة، بعدين قال إنه في ريسيرش ثانية وجدت إنه البوبيوليشن of weights of men has a standard deviation given by sigma equal 26. So هنا sigma أو standard deviation of the population is none ولا unknown؟ نان. حلو. سو هنا بستخدم الزد أو بستخدم التي؟ الزد. كويس. So let's go in. Use this result to test the claim that men have a mean weight greater than 166.3, which was the weight in the National Transportation and Safety Board recommendation. Use a 0.05 significant level and use the p-value method outlined in figure 8. أول شيء انتوا اكتبوا لي H0 و H1. يلا أشوف. طبعا هنا حنستخدم المين بدل البوبيوليشن proportion. طبعا رمز المين حنستخدم الرمز M حاليا لأنه هنا ما نقدر نكتب الميو بالشكل العادي. اوكي. So use M as the population mean. يلا اكتبوا لي الهايبوثيسيس النال والالترناتيف. يلا go ahead please. اوكي. سهام قالت ان اكبر من 166 طبعا 0.3 قصدك يا سهام، و H1 تساوي ميو. كم ليها يا هنا؟ سهام اللي قلتيها هذه ايش هي؟ سحر. برافو يا سحر. بس وين الام يا سحر؟ برافو يا هنا. برافو. هذه H1. ان طبعا اللي هي ميو صح؟ و H0. برافو يا سهام. هذه H0. No problem. مو مشكلة ان نكون confused، بس المهم انه في النهاية. ها يلا، في احد باقي يبغى يحاول ولا خلاص؟ برافو هنا. هذه H0. وين H1؟ H1. برافو يا سهام. صح. إذا واضحة الطريقة؟ طبعا إن أنتم تقصدون فيها ميو، مو مشكلة. أوكي. إذا هذه H0 و H1 أتوقع واضحة للجميع. H0 حتكون، خلينا نكتب ولا خلاص الجميع كتبها تقريبا. H0 إنه ميو. خلاص هذه خلصنا منها. بعدها شو نسوي؟ What's the next step؟ بعد ما نسوي قبل الريجكشن.
برافو يا فاطمة. أبى أحسب الزد ستاتستيك. أطلع لكم القانون عشان أبغاكم أنتوا تحسبونه. هذا القانون، حلوا لي القانون، اكتبوا لي القانون. لا خلصنا يا هنا، بيهات خليناها في المحاضرة الماضية، الحين احنا في المين بدون البيهات. اوكي، شايفين القانون؟ ابغاكم تعوضون بالارقام بدون حسبة، بس وروني مين اكس بار ناقص مين على مين على مين. اوكي، اوكي خلاص كتبت القانون، ارجع السؤال. اوكي، here is it. مم. الفرق بين الرمز الأول والثاني، الأول اللي هو الإكس بار هو البوبوليشن السامبل مين، اللي هو هذا ميو هو اللي موجود في الكلاينت. أوكي، اللي هو حيكون هذا. واضح الفرق بينهم؟ الحين أنا حددت لكم، لكن لما تجوا تحلون مثلا الأساينمنت أو في المستقبل تحلون الإكزام، أوكي، أبغاكم تعرفون الإكس بار الأول هو اللي تبع السامبل، أما الثاني هو الكلايمد فاليو، القيمة اللي أختبرها. أمل معلش تكتبي لي كيف عوضتي، أو لأنه أنا مش عارفة القيمة النهائية، بس أبغى أشوف كيف عوضتي. أوكي، 172 ناقص 40، لا يا بالعادي. أشوف، برافو سهام. 172 ناقص 166.3 صح، على 26. برافو سهام، برافو. شوف الناس السنعة يا سحر. ممتازة يا ممتازة. واضحة طريقة التعويض للجميع؟ اوكي، اكس بار 172.55 ناقص ميو 166.3 على، حلو اوكي، على 26 على جذر 40. إذا هذه هي. زين بعدين بعد ما طلعنا هذه شو نسوي؟ After the test statistic here I will reach number 3. هنا عندي traditional method will be value. حابين تحلون أنتم بأي طريقة؟ The traditional method or the B value, both of them I will use the tables. خلينا نقول التراديشنال. ألفا هنا ب 0.05،
يحتاج أقسمها علشان أطلع الزد ولا لا؟ شوفوا الهايبوثيسيس حقنا وحددوا هل نقسم أو لا. Okay, Siham, we will see after the lecture if they can. ما يحتاج. ليش ما يحتاج؟ لأنه متساوي القيم؟ لا، لأنه لأنه ال H1 إيش فيها؟ greater. Okay, so here I have one tail. Okay, so no need to divide alpha by 2. Okay, so I will use alpha directly. كيف بستخدمها؟ أبى أروح للتيبل وأبى أشوف القيمة اللي عند alpha هذه اللي هي 0.05. أحد فيكم معاه الجدول أو دامكم كلكم على الكمبيوتر تبعكم؟ افتحوا لي جوجل، طلعوا الزد تيبل وشوفوا لي القيمة تبعنا اللي هي 0.05. طلعناها أكثر من مرة وكانت قيمتها ب 1. وينها؟ لا، هنا استخدموا الطريقة الثانية، مو مشكلة. إذا 4 ألفا هذه أتوقع أنها 1.645. مو مشكلة. بالنسبة للأتندنس مو مشكلة حتى لو أعطيكم كلكم أتندنس عادي. أتوقع ما خاب ظني فالقيمة تبع الزد هنا 1.645. أوكي. عند النقطة هذه إحنا حسبنا الزد وطلعناها ب 1.52. هنا reject ولا can't reject؟ بالتراديشنال ميثود reject ولا can't reject؟ علشان أحدد أجي وأرسم هذا الكيرف تبعنا. هنا طبعا الزيرو، هذه قيمة ألفا اللي هي عندها اللي هي 1.645. القيمة اللي حسبها اللي هي 1.52 وين مكانها؟ هذه. طبعا بما اني greater، وين الريجكشن اريا؟ اللي يمين ولا اللي يسار؟ انا greater، اذا الريجكشن وين بيكون؟ بالضبط اليمين هذا. اذا هل قيمة زد تبعي تقع في الريجكشن؟ ايوه، so here can't reject. اوكي، حلو، واضحة الطريقة؟ زين، بالبي فاليو ايش بسوي؟ كيف بوجدها؟ بالبي فاليو خلينا نطلع هنا. بالبي فاليو بشوف السالب او الموجب. احنا قلنا دائما نشوف ايش؟ طبعا دايم بالسالب. اوكي، كانت قيمتي -1.52 صح ولا يتهيالي؟ يلا انتوا لو وجدوا لي قيمة البي فاليو هنا، كم قيمتها؟ انا طلعت لكم الجدول، يلا شوفوا لي كم قيمة البي فاليو. .04
ممتازة يا فاطمة. هذه هي اللي أنا حاطة الماوس عندها، شايفينها؟ عند -1.52. زين، يحتاج أضربها باثنين البي فاليو هذه أو لا؟ المحاضرة الماضية لما كنت أختبر البروبورشن، إذا تتذكرون الإكزامبل، كنت ضاربتها باثنين. هنا يحتاج or no. وفكروا فيها علشان أقرر لازم أرجع لمين؟ للهايبوثيسيس تبعي. هنا الهايبوثيسيس واحدة، الريجكشن اريا تبعها واحدة ولا ثنتين؟ إذا هل يحتاج إنه نضرب أو ما يحتاج؟ ايديا صح، هي واحدة. إذا هل يحتاج أضرب؟ لا، ما يحتاج. قلناها في المحاضرة الماضية. إذا ال H1 عبارة عن not equal or two-tail test، في هذه الحالة I will multiply by 2. Okay? But here I have a greater, so I have one tail test. So no need to multiply by 2 لأنه ما يحتاج، منطقة واحدة، فما يحتاج إني أضربها باثنين. واضح؟ So هذه هي قيمة البي فاليو جاهزة. طيب ما قيمة البي فاليو هذه اللي هي أنا الحين حاطة الماوس عندها؟ هل أقول reject ولا can't reject؟ أقارنها في مين؟ ألفا. برافو يا أمل. زين، ألفا عندي ب 0.05. So here reject ولا can't reject؟ reject. مين الأكبر، بي value أو ألفا؟ البي value أكبر. كنا نقول if B value is low the null must go. هنا البي value مش low، إذا إيش وضعي؟ أكبر من ألفا، إذا إيش وضعي؟ still reject؟ no can't reject. دام البي value كبيرة أو أكبر من ألفا بالذات، هنا I can't reject. أوكي يا أمال؟ الجميع واضح؟ يس. خلاص، إذا كذا انتهينا من المسألة. طلعنا قيمة البي value وحددنا that we can't reject. خلينا نرجع على الحل step by step. أول شيء قال لي requirement are satisfied، إنه simple random sample sigma is none، والsample size is 40 وand greater than 30. بعدين قال لي ميو أكبر من هذه هي ال H0 وال H1، وضح لك كيف حدد كل واحدة فيهم. وبعدين significant level alpha حسبها. بعدين الكلايم اللي قال لي إحنا نبغى نختبرها. so حستخدم التست statistic هذه، وهو right tail test. so B value is the area to the right of Z، اللي هي القيمة هذه اللي احنا حسبناها من الجدول اللي هي هذه 0.0643. بعدين قلنا انها greater من ألفا هذه، إذا we fail to reject. شلون بفسرها في النهاية؟ there is not sufficient evidence to support a conclusion that the population mean is greater than 166.3. لا أنسى هنا علشان أختار الجملة هذه كيف أختارها؟ هنا في المسألة أعطاني ال equality ولا أعطاني ال greater؟ في الكلايم أعطاني greater صح؟ لما أرجع للشكل الأول هذاك اللي فيه 4 خيارات على الجنب،
فأنا بنزل تحت لأني في الجريتر reject or can reject، بروح للcan't reject وأبختار القرار اللي عندها إنه there is no sufficient evidence to support a conclusion. الطريقة الثانية اللي هي هذه traditional method، هذه قيمة الزد اللي قلناها وقارناها وقلنا أنه doesn't fall in the critical region again fail to reject. الconfidence interval، هذه الconfidence interval، هل قيمة الزد تبعي تقع جوا ولا برا؟ اللي هي 1.52. لا اللي هي الكلايم سوري 1.66 تقع جوا ولا برا؟ لا قصدي أنا ال 1.66 هي اللي جالسة أختبرها. 1.66 تقع جوا لأن هذه 165.8 هي اللي بعدها فهي جوا، إذا هنا برضو fail to reject the null hypothesis. أوكي؟ لحد الآن سهل؟ الحين خلينا نفسر النتائج. يقول if under a given assumption there is an extremely small probability of getting sample results at least as extreme as the results that were obtained, we conclude that the assumption is probably not corrected. القصد هنا إذا كانت ال B value at least as extreme as the result that we obtained فإنه هنا the assumption is probably not correct or we reject the null hypothesis. When testing a claim we make an assumption اللي هي null hypothesis of equality. We then compare the assumption and the sample result and we form one of the following conclusions. الأول إذا كان sample result can easily occur when the sampling is true, we attribute the relatively small discrepancy between the assumption and the sample result to chance. يعني مو عندي صح في فرق بين بين الكلاينت والقيمة المين اللي حيعطيني إياها. زي في المسألة اللي من شوي كانت الكلاينت فاليو كانت 166 بينما القيمة المحسوبة كانت 177 الظاهر أو حاجة زي كذا. صح بينهم فرق. أوكي. يقول في حال إنه أنت سويتي ريجكت إنه reject للnull hypothesis if you can't reject أوكي فإنه هذا الفرق اللي بين لا إله إلا الله إذا أنا can't reject فمعناها إنه null hypothesis true فهنا الفرق اللي بينهم هل هو له سبب محدد؟ لا فإنه هذا difference between them is result by chance يعني إنه جاني بس من الصدفة من العينة اللي صادف إني أخذتها. أما لو أنا كنت سويت rejection أوكي فهذا الفرق as a result by conclusion that the assumption is not true so we reject the assumption. So if you reject the assumption فإنه هنا في significant difference between the sample mean and the population mean. But if you fail to reject the null hypothesis then the difference between them are due to chance. Okay? So بكذا خلصنا الجزئية الأولى. نروح الآن على الجزئية الثانية. لما تكون سيجما هزنتنون تتوقعون إيش الفرق بيكون بين الثنتين؟ نفس الconfidence interval وين كان الفرق فيه؟ Here, can I use Z? The standard normal distribution. أيوة إيش الطريقة الأخرى غير الزد؟ التي. برافو يا آمال. هنا نفس الخطوات بالضبط اللهم بدل الزد حستخدم التي.
So let's see. طبعا هنا قيمة Z sigma اللي هي ال population standard deviation is unknown. So I will use the T distribution. هنا الريكوايرمنت الأول نفس الأول قبل شوي إنه ال population standard deviation is not none. الثالث من شوي حستخدم الإحصاء هذه أو statistic x bar minus mu على s على جذر n نفسها بالضبط. اللهم بدل السيجما حستخدم s. البي فاليو والكريتيكال فاليو حوجدهم من تيبل A3 اللي هو تبع التي ديستريبيوشن، وزيادة على قيمة الألفا اللي استعملها برضو حستخدم الديجري اوف فريدوم which equal n minus 1. هذه كانت البروبرتيز موجودة في المحاضرة الماضية قبل الماضية لما تعرفنا على التي distribution. Then choosing between the normal and student T when testing a claim about a population mean, we will use the student T distribution with sigma is not none, and either or both of this condition is satisfied. يعني the population is normally distributed or n greater than 30. Here is an example. نفس الexample اللي تو، بس شوفوا الفرق. يعني we obtain this sample statistic n equal 40. X bar equal 172.55 and sigma equal 26.33. هنا sigma, the standard deviation, is it for the population or for the sample? سامبل. برافو يا أمال. ليه؟ لأني قال أنا أخذت عينة من الحجم هذا، لقيت إكس بار لها يساوي كذا وسيجما لها. إذا هنا هل البوبيوليشن ستاندرد ديفيشن نون؟ يا بنات none or unknown؟ أيوة البوبيوليشن ستاندرد ديفيشن unknown، ما أعطاني قيمته. المسألة الماضية قال لي إنه في ريسيرش سابقة وجدت لي إنه البوبيوليشن ستاندرد ديفيشن ايكوال القيمة هذه. هنا ما أعطاني قيمته، هنا أعطاني قيمة سيجما للسامبل. أوكي. يقول don't assume that the value is none. Use this result to test the claim that men have a mean weight greater than 166. نفس النل hypothesis ونفس الحسبة بتكون نفس قيمة سيجما ولا مختلفة؟ يلا خلينا نشوف الفرق. أول شيء الهايبوثيسيس حتكون بالضبط نفسها. إذا حابين بس تكتبوا لي إياها يلا go ahead اكتبوا لي null and the alternative hypothesis please. Yeah, it's the same. So can you write it again or no need? طيب اوكي برافو يا سحر. زين وبعدين احسب ايش الحين؟ لا صح يا سحر. برافو يا فاطمة. اي بس عندك بس هنا الغلطة الوحيدة انه انت استخدمتي قيمة سيجما. لا نفس الشيء انا جالسة اختبر نفس الكرايم انه بمقارنة 166.3. نحسب تي. برافو. يلا احسبوا لي تي بنفس الطريقة صح؟
إذا حنحسب التي بنفس الطريقة. طلعت معانا لأنه قيمة السيجما مختلفة، اللي هي كانت 29 أتوقع، وهنا 26.33، طلعناها ب 1.501. يلا الحين شو أسوي؟ بعد ما حسبت التي شو أسوي؟ الحين استخدم التراديشنال ميثود او البي فاليو. حنبدا في التراديشنال ميثود. الفا عندي تساوي 0.05. ايش اسوي فيها؟ اوجد قيمة تي عندها، وما انسى اني اوجد الديجري اوف فريدوم اللي تساوي n minus 1. في مثالي هذه قيمتها 40 ناقص 1 ب 39. ابى اطلع لكم التيبل تبع التي الان. هذا التيبل شوفوا معي. أول شيء degree of freedom من هنا. عندي كم degree of freedom؟ 39 مو موجودة. عندي 30 وعندي 40. أي واحدة الأقرب؟ الأقرب هي ال 40. so I will use ال 40. أوكي السطر هذا زين. بعدين لازم أحدد قيمة ألفا اللي أنا أشتغل عليها. شوفوا معي التيبل هذا يقول لي هنا هل أنت 1 tail ولا 2 tail؟ علموني أنتم، إحنا بال 1 tail ولا بال 2 tail؟ 1 tail. برافو يا سهام، لأنه عندي greater مش not equal. so أبى أشوف أي عمود. أنا القيمة عندي 0.05. هذا ال 1 tail. شوفوا معي وين 0.05؟ هذه هي، شفتوها؟ عند ال 1 tail هذه هي. إذا في العمود هذا أنزل لحد ما ألاقي قيمة التي اللي أنا أبغاها عند ال 40. إذا هذه هي القيمة اللي لا هذه. إذا هذه هي القيمة اللي أبغاها. هذه قيمة تي. إذا تي عندي تساوي 2.021. ها شلون؟ how can I take a decision? reject or not reject? نفس الطريقة حنرسم. طبعا تقريبا التي طبعا هو سيمتريك وقريبا يشبه لهذا. مو مشكلة أمجاد، إذا خلصنا شفنا موضوع الاتندنس. so هذه القيمة اللي أنا حسبتها اللي من التيبل 2.021 أتوقع. أوكي والcalculated value كانت هنا. زين كانت العلاقة عندي إنه greater. إذا وين الريجكشن area؟ اللي على اليمين ولا اللي على اليسار؟ دائما بنات الريجكشن area هي الصغيرة. أوكي إذا هذه هي الريجكشن area. so هنا reject ولا can't reject؟ can't reject. برافو اللي قالوا can't reject. اوكي هنا طلعها ب 1.685 اللي هي اللي قبلها. أنا لخبطت في القيمة
المفروض اخذ القيمة اللي جنبها بس لانه مو واضح من هنا، معليش. لكن still يعني هي واقعة لا تزال في ال can't reject area. Okay. إذا because we fail to reject the null hypothesis, we conclude that there is not sufficient evidence to support conclusion that the population mean is greater than 166.3. نفس الاستنتاج. So here is the normal distribution versus student T distribution. إيش الفرق بين الاثنين؟ لاحظتوا نفس الخطوات، لكن إيش الفرق عندي؟ في المقارنة بين ال critical value. شوفوا الفرق بينهم، هذه 1.782 وهنا 1.645. إذا the student T critical value is larger، أكبر من standard normal value. Okay. إذا it must be more extreme before we can consider it to be significant. So هذه طريقة traditional method. كيف بالنسبة للطريقة البي value? Usually we will find the B value using the table, the real calculator or technology, but if it's not available, so we will use the table. خلينا نشوف يقول assumption assuming that neither software or okay. In a left tail hypothesis test, the sample size is n equal 12 and tested statistic is t equal minus 2.007. هنا يقول لي find the b value. أبى أروح للتيبل. سجلوا لي القيم عشان إذا رحت عند التيبل ألاقيهم. أول شيء إن قيمتها ب 12 فالديجري اوف فريدم تبعها كم بتصير؟ 11. أوكي؟ فأنا في السطر هذا. أوكي؟ زين كم قيمة تي اللي أعطاني إياها؟ كانت minus 2.007. هل موجود عندي قيم هنا بالماينس؟ طبعا بناظر جوا. Is there any negative value here? No. So how can I deal with it? حتجاهلها وبدور أقرب قيمة لها. أقرب قيمة لها تقع بين القيمتين هذه. أوكي؟ صح؟ طبعا أنا ما أقدر أحكم إنه هذه أو هذه. سو إيش بقول؟ بقول إنه قيمة ال B value between 0.05 and the other value which is 0.02. إذا كذا حسبت قيمة ال B value. أوكي؟ لا بخليها بالشكل هذا. طبعا هو المفروض إنه نستخدم الكمبيوتر which will give us a more accurate value. بالمسألة الثانية قال لي نفس القيمة الN التست statistic 1.222. فوين القيمة اللي باخذها؟ حتكون بين القيمتين هذولي. طبعا هنا بيكون right tail، بما انه right tail ف هتكون B value greater than 0.1. المثال الأخير كان يقول لي T equal minus 3.456. هذولي أقرب قيمتين، ولأنه two tails فإيش بسوي في القيمة اللي أبى أطلعها؟ زي ما كنا نسوي إنه نقول إنه ال B value is twice the area to the right of minus 3.
طبعا. اوكي، فحنضربها، فبنقول انها less than 0.01. بكذا خلصنا. any question قبل اخذ الاتندنس؟ البنات في احد لا يزال عنده مشكلة في الاتندنس او الجميع انحلت مشكلتهم؟ في بنات ما عندهم مشكلة؟ خلاص بعطي الكل حضور بس. اوكي، الله يعطيكم العافية. شفتوا الاساينمنت اللي نزلته؟